السلام عليكم، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo de la grande sœur des Z. اليوم على واش راح نهضروا؟ حنهضروا على les indispensables de la valise d'accouchement، ضروريات حقيبة الولادة. نبدأ بسم الله. La valise تاع l'accouchement فيها deux parties، la partie bébé و la partie maman. نبداو بيبي واش لازم نديولو ان شاء الله. الحاجة الأولى اللي لازم نوجدوها لي بودي 5 ولا 6. تقدري تدي قل صح بصح لي بروميي جور لي بيبي يكونوا بيرتوربي، دونك لي كوش ديالهم حاجاكم ان شاء الله يكونوا معمرين، باسكو يكونوا ماشي غير يخرجوا الحليب هذاك اللي كلاوه، باسكو يكونوا مازال ما يعرفوا ما يبداوش ياكلوا بيان بصح يكونوا يخرجوا كامل واش بلعوا في الفونتر تاع لا ماما، واش بلعوا في وقت الزياده هذوك الفضلات كامل يخرجوا. دونك جينيرالمون لي كوش généralement قولوا لي كوش يتعمروا غابيدمون و لي بودي بزاف يطاشاو منا، ميم لا كوش تكون مليحه بصح لي بودي يطاشاو منا. جينيرالمون انا با الطون باش نغسلو، دونك 4 ولا قلنا 5 ولا 6، مي تقدري تدي قل، مي ماذا بيك هكذا باش تكوني ترانكيل. لي بودي هادو هما معروفين. Deuxième des choses وشنو لي غرونوير. حنايا سي فري كو نتشوقو نديو معنا حويجات شبان الله نقدروا نلبسوا لهم حوايج ترانكيل ايتو بلاستيك هنايا ايتو، بصح البيبي باش ما يجيناش يكون هداك وينزاد. بون تقدري تشري لهم حاجه هكذا فعل هكذا تاع لي بروميي جور يلبسوها بروميي جور، مي دو بريفيرونس تدي معاك لي غرونوير. اصلا كي تزيدي حاجه لا تونو اللي ديمونديوها لك تاع الزياده يديمونديو لك غرونوير، ماشي حوايج كيما نقولوا تريكو سروال ولا اون روب ولا جينيرالمون ديمونديو لك غرونوير باسكو البيبي يكون بها اليز. دونك لي غرونوير تدي او ماكس 4 ولا 5، مي تقدري تدي قل 3 ولا 4 سي لارجومون سوفيزون. دونك لي غرونوير و لي بوني ما يتوسخوش، دونك واحد زوج بركات تقدري لهم تدي واحد، مي دي تاني هكذا اوكا واحد يتلف لك ما تصيبيهش. لي براسير هما هادو لي جيلي اللي ديروهم فوق لي غرونوير ولا فوق الحوايج. بون سي فري كو دوك بيريود تاع السخانه و دي فوا تكون سخانه بصح لي بيبي كيزيدوا لا تمبيراتور ديالهم جينيرالمون تكون حاطه، دونك اوبليجي تدي معاك هاد لي بتي جيلي لي براسير يا هكذا يتغلقوا من قدام، ولا عندك هادو اللي تربطوا منا راهم ينباعوا، ولا كاين ميم شي عجايز ولا نساء مازال عندهم الحرفه في يديهم يخدموهم. قلنا لي براسير تدي on va dire هو قولوا او ماكسيموم 3 و 4، بصح تقدري تدي قل 2 ولا 3 باسكو ما يتوسخوش. هو واش يتوسخ الكثره سي لي بودي و بارفوا ميم شويه هذيك لا غرونوير اللي تكون فوق البودي. لي كوش هضرنا عليهم، لي كوش لي بوني هضرنا عليهم، لي شوسون بقيت صغيوري. جينيرالمون بون لا غرونوير هي فيها صح فيها هذاك الرجل، مي لي بيبي لي ديبي يزردو دونك يخرجوا رجليهم مرجيلات تاع لا غرونوير. دونك تدي لهم لي شوسون ولا تقشرات صغيورين باش يحكموا لهم، و سورتو بيريود دو فروا لازم لهم هاد تقشرات. حاجه اللي ما لازمش نساوها بوغ لي بيبي سي لي موفل، شغل كيما دي بتي غون كاين اللي ما يديروا لهم تقشرات. علاش كيزيدوا لي بيبي سبحان الله يزيدوا بزاف، يزيدوا دفارتيهم طوال وقاطعين، دونك يخبشوا روحهم. دونك دو بريفيرونس او كوم لي بروميي جور on n'a pas trop le droit نقطعوا لهم دفارتيهم. دونك لي موفل ça évite باش يخبشوا روحهم. pour la toilette لو سافون انا سكو جو كونساي كوم كاين بزاف حاجات لازم نديوهم باش انسان يفيت يدي هادي شري سافون على ضربه كور اي شوفو. حاجه زياده لي سوسات هادي فاكولتاتيف، كاين اللي تحب دير لوليدها البيبي ديالها سوسات ولا لا و لو بيبرون انا جو كونساي وحده تدي وشنو. بون لي سوسات ما تنسايش تستيريليزيهم ولا تغليهم قبل ما تروحي وديريهم في السويشه هكذا. انا مازال ما غليتهمش.
انا سكو جو كونساي ميم وحده اللي ناويه دير اليتمون ناتوريل حتى ترضع رضاعه طبيعيه تدي ان بيبرون باسكو بارفوا المراه كي تزيد تو ديبون كاين اللي عندها الحليب كاين اللي يروح لها كاين بلايا دونك دو بريفيرونس ان بيبرون وبيان سور قبل ما تديه ستيريليزيه غليه وديريه في سويشي بيان سور ما تخليهش هكذاك معري هكذا او كاو راهو كلشي عندك واجد تشري غير الحليب واشنو قالنا بور لو بيبي سي بون حاجه نسيناها الفريش ما نساوش الفريش تاع البيبي مام يكون عنده لولي ديالو والفرصاده ديالو تاع لوبيتال ولا تاع لا كلينيك سي بيان كي تديرو الفريش ديالو يا تغطيه به ولا تحطيه عليه maintenant نجوزو لي مامون الوغ كل وحده تعرف واش لازم لها الصح من داك نطروشو شويه وبصح اوسي كاين الحاجات دي بتي بلوس ما يجوناش في بالنا بون لا ماما ديجا حاجه بلا ما نوري كامل وريت لي تروك دو بيبي مي لي تروك دو ماما بلا سي با لا بين نوريهم باسكو معروفين ماذا بيك تدي غوب دو نوي ولا بيجاما نقولو دي زوج ولا ثلاثه تبدلي بهم يكونوا بوتوني من القدام اللي يحبوا يديروا يرتعوا لي سوفيتمون كونفورتابل اوسي باسكو تكوني مخرقنه اي تو دونك تحقي حاجه كونفورتابل وحاجه دو بريفيرونس ان كوتون لي سيرفييت بيريوديك بيان سور بلغا ولا دي شوسون بون كي تكون سخانه بلغا ما حاش تلبسي لي شوسون او سورتو لو بينوار باش ميم الا كان على بالك لا شامبر يكونوا فيها زوج ولا يكونوا لي فيزيتور وحده تلبس لو بينوار كاين دي حاجات ماشي دي بلوس انا نسميهم بصح حاجات ما يجوش في البال بلوتو نهضر على حاجه اللي فريمون انا جو لا كونساي وما لازمش تنساوها لي مامون لا كريم كونتر لي كروفاس تاع الاليتمون وحده اللي تكون عمرها ما رتعت ولا عندها بزاف ما رتعتش يقدروا يجوها دي كروفاس يعني تشققات باسكو البيبي لي ديبي كاين لي بيبي كيزيدوا ما شاء الله يرتعوا بزاف دونك يصراو تشققات وكاين مام الله غالب سا دوفيان دولورو تولي ما تقدرش ترتع باش pour éviter ça كاين هاد لي كريم هادو ما حاش نقول اون مارك ولا باسكو ما عنديش اون مارك بريسيز بصح تروح عند الفارماسيان دوموندي اون كريم كونتر لي كروفاس كريم ضد التشققات تاع الرضاعه كاين ردي بالك كاين اون كريم لي كي ديريها لازم قبل ما ديريها وكي جرت على البيبي لازم تنقي بيان تمسحي وتغسلي وتعطي البيبي يرتاح وكاين اون كريم اللي ما عندك حاجه تقدري تديريها والبيبي كي يرتاح الي كوميستيبل تما مام يديرها في فمو ما يصرالك والو هاد لي كريم بون كل وحده المود طريقه الاستعمال ديالها بصح هاد لي كريم يعني كل ما ترطعي لو بيبي ديالك ما تقوليش انا رتعت وراني حاسه روحي بيان باسكو التشققات يجوا من بعد دونك ماذا بك كل ما ترطعي لو بيبي ديالك ديريهم كاينين يفو سقسي الفارماسيان كاينين اللي يقولك لا ديري 3 فوا باغ جور وكاين اللي ديري وقت ما ترطعي البيبي حاجه زياده كانا ما تنسايش حنا عندنا لو نهضروا على حاجه بتاتخ ما نهضروش عليها بزاف بصح حنا عندنا مرا كي تروح تزيد تطلق روحها كامل شعرها طالع ولا اللي دير الحجاب خير ما راه طايح اوكي رانا فاتيغي وكلش مي سي با اون ريزون باش نقعدو ماشي بريزونطابل شعرنا طالع والريحه تخرج منا و فرانشمون سا سير ا ريان ميم كي تشوفي روحك في المرايه يحبط لك المورال دونك حاجه ما تنسيهاش المشطه لي زيلاستيك الا كان شعرك طويل لي زيلاستيك ولا وحده حجابيه لي توربون يكون بون دايوغ ان شاء الله كاش خطره نديرو اون فيديو تعلموا كيفاش نخدموا لي توربون ولا ان فولار
ان فولار خفيف باسكو نفسها تكون عيانه وتكون مخرقنه، يكون عندها دي بوفي دو شالور، ميم دي فوا يكون كاين البرد مي يكونوا كاينين لي بوفي دو شالور. دونك ان فولار، راني نهضر وحده اللي دير لو فولار. دونك توربان ولا فولاره خفيفه، لي زيلاستيك، لو باني، وحاجه لي لانجات. بون لي لانجات ما درناش عليهم بور لي بيبي، نسيت. بيان سور لانجات بور لي بيبي تقدري تشري ليك نتيا كانا وتقدري تستعملي لي لانجات تاع البيبي ديالك. علاش؟ دي فوا اون با الطون نطرفو ولا ندوشو، ودي فوا في سيغتان زوبيتو ما كاش وندوشي ولا طرفي. اي دونك انسان وحده ما تقعدش عرقانه مور زياده ولا مع النفاس اي تو، لا فام تعرق بزاف. دونك دو بريفيرونس وحده يكونوا عندها دي لانجات في بلاصه لا دوش، elle passe des lingettes. ou bon, انا je ne conseille pas le déodorant، مانيش عارفه اسكو سي بيان ou pas. je ne conseille pas le déodorant parce que ريحته تغم البيبي ديجا كو الهواء كامل يولي مغموم. mais je conseille plutôt هاد لي ستيك، لي ستيك هادو اللي ما يروحوش في الهواء، يخلو برك الريحه. دونك لانجات نقي روحك بلانجات نيتوايونت وديري ان ستيك. حاجه زياده فريمون زياده مي فريمون تريح لي بروميزاتور هكذا يسموهم، هادوك كيما حنا نقولوا في الشفاشات، هادوك اللي يطلقوا الماء تكوني مخرقنه ولا سخانه ولا سورتو بيريود دو شالور. تجوزي شويه هكذا، تلقي شويه الماء على روحك صافي فيت تنوضي وتحوسي على الماء وتغسلي اي تو. دونك حاجه ما تنسيهاش دوك تضحكوا بصح ما تنساش تشارجي تليفونك. اليامات كي قريب ما تولدي تقولي لي تليفوني ما نعرفش وين راهو، كل ما يبدا ينقص شويه ولا يفرغ شويه شارجيه، باسكو كي توصلي تما وتزيدي وكلش ومن بعد اللي عيط لك واللي تحبي تعيطي له واللي تحقي حاجه تصيبي تليفونك طافي، سي غالير. النصيحه الاخرى انايا اللي نمدها للنساء، بون ما هضرتش على لا سيرفييت باردون، لا سيرفييت دو تواليت. بون وتدي دغا دو بان اللي تقدر تدوش في كلينيك ولا كيما في لي زوبيتو، جو سي كو سي با بوسيبل. دونك اون سيرفييت بريف فوالا. قلت النصيحه الاخرانيه اللي نمدها لي فام هي بون هاد لا فاليز اللي هضرنا عليها كامل تولي شويه ثقيله، وكل مره تروح تزيد تما غير تروح تزيد هي بالوجع وراهي معها. وكاين في سيغتان زوبيتو ديالنا والله يسامحهم كان لي الناس ما بلا ما نقول ما تحبش ترفد لك هذيك الفاليزه وتدي الحسنات المراه بالوجع وتخليها يعني صرات وتخليها تجبد لا فاليز ديالها. دونك انا واش ننصح، واش دي لا فاليز كامل تاع لو سيجور ديالك في لوبيتال ان شاء الله، وخذي ان بتي كابا هكذا صغيور، كابا صغيور ديري فيه حاجات، ديري فيها حاجات تاع لي فريمون مور اللي تزيدي تستعمليهم باش هكذاك لا فاليز راهي عند طون ماري ولا تا فامي ثقيله، واللي حاجات اللي تحقيهم فريمون لي بروميير اللحظات الاولى تاع الزياده اللي بوتيتر اوبليجي نتي بالسطر ونتي تكوني اوبليجي تشديهم ديرهم في كابا صغير وراه هكذا باش ماشي نتي بالسطر ونتي تكركري حاجه ثقيله. دونك ديري une robe de nuit ديالك، la première tenue تاع البيبي مع البوني ou les chaussons، ou je propose انايا لي لانجات. فوالا جيسبر هاد لا فيديو نفعتكم. نقول بالصحه والهنا الكامل اللي حيزيدوا، كامل اللي راهم انسانت والعقوبه اللي مازالوا. جوست ان بتي تروك ما تنساش اللي راهي مازالت انسانت تقرا سوره مريم باسكو سوره مريم تحفظ الحمل، واللي قريب تزيد تقرا سوره الانشقاق بزاف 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 على خاطر سوره الانشقاق تسهل الحمل. وجيسبر لا فيديو ديالي عجبتكم، هضروا عليها وبارطاجيوها باش يستفادوا بها الناس والنساء اللي كيما نتوما حيزيدوا. abonnez-vous à ma chaîne, ديروا جيم، بارطاجي، ونتلاقاو ان شاء الله في une autre nouvelle vidéo.